أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصحابي البدري الذي أتناول ذكره اليوم هو أبو طلحة الأنصاري. اسمه زيد وكان من الخزرج. أحد أحياء الأنصار، وكان أحد زعماء القبيلة، وهو مشهور بكنيته أبو طلحة. والده سهل بن الأسود، وأمه هي عبادة بنت مالك. أسلم أبو طلحة وشهد بيعة العقبة الثانية، حيث بايع هنالك على يد النبي صلى الله عليه وسلم، وشهد بدرا وشهد مع النبي صلى الله عليه وسلم المشاهد كلها. لما وصل أبو عبيدة بن الجراح إلى المدينة مهاجرا، أخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين أبي طلحة. كان أبو طلحة آدم متوسط القامة، وكان لا يخضب شعر رأسه ولا لحيته، أي لا يغير شيبه. وأنس كان ربيب أبي طلحة، أي كان ابنا لزوجته أم سليم من زوجها السابق، وهو مالك بن النضر، وتزوجها أبو طلحة بعد وفاة زوجها، وبعد ذلك ولد له منها عبد الله وعمير. وروى أنس بن مالك أنه قال: خطب أبو طلحة أم سليم فقالت: يا أبا طلحة، ما مثلك يرد، ولكنك امرؤ مشرك. وأنا امرأة مسلمة لا يحل لي أن أتزوجك. هذه رواية سنن النسائي. فإن تسلم فذلك مهري، لا أسألك غيره. فأسلم فكان ذلك مهرها. قال ثابت رضي الله عنه: فما سمعت بامرأة كانت أكرم مهرا من أم سليم. كان أبو طلحة قد شهد بدرا مع النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي طلحة أن نبي الله صلى الله عليه وسلم أمر يوم بدر ب24 رجلا من صناديد قريش، فقذفوا في طوى من أطواء بدر خبيث مخبث. وكان صلى الله عليه وسلم إذا ظهر على قوم أقام بالعرضة 3 ليال. فلما كان ببدر اليوم الثالث أمر براحلته فشد عليها رحلها
ثم مشى وأتبعه أصحابه وقالوا: ما نرى ينطلق إلا لبعض حاجته، حتى قام على شفير الركا حيث ألقيت جثث 24 من صناديد قريش، فجعل يناديهم بأسمائهم وأسماء آبائهم: فلان بن فلان ويا فلان بن فلان، أيسركم أنكم أطعتم الله ورسوله؟ فإن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، ما تكلم من أجساد ولا أرواح لها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده، ما أنتم بأسمع لما أقول منهم، أي أن الله تعالى يوصلهم هذا الكلام ويخبرهم عن سوء عاقبتهم. عن أنس قال: لما كان يوم أحد انهزم ناس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأبو طلحة بين يديه مجوبا عليه بجحفة، وكان راميا شديد النزع، كسر يومئذ قوسين أو 3، أي كان ينزع القوس بشدة لدرجة كان القوس ينكسر. وكان الرجل يمر معه الجعبة من النبل، فيقول صلى الله عليه وسلم: انثرها لأبي طلحة. كان هناك رماة آخرون أيضا، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوصيهم أن يعطوا سهامهم لأبي طلحة، وكان في ذلك الوقت يقف أمام النبي صلى الله عليه وسلم. يقول أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يشرف إلى القوم فيقول أبو طلحة: يا نبي الله، بأبي أنت وأمي يا رسول الله، لا تشرف، لا يصيبك سهم، نحري دون نحرك. عن أنس أن أبا طلحة كان بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم مجوبا عليه بجحفة يوم أحد، وكان رجلا رميا، وكان رسول الله إذا رمى أبو طلحة رفع بصره ينظر أين يقع سهمه. هذه الرواية من البخاري، والرواية التي سبقت أيضا كانت من البخاري أيضا. وورد أن أبا طلحة قرأ في غزوة أحد البيت التالي: نفسي لنفسك الفداء، ووجهي لوجهك الوقاء. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي طلحة: التمس لنا غلاما من غلمانكم يخدمني، يعني عند خروجه إلى خيبر. فخرج بي أبو طلحة يردفني، أي بأنس، وراءه. يقول أنس: كنت شابا بلغ الحلم، كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم كلما نزل، فكنت أسمعه يكثر أن يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. هذه رواية أنس في البخاري، وورد في رواية أخرى وهي من البخاري أيضا: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة لم يكن له أي خادم،
فأخذ أبو طلحة بيدي فانطلق بي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أنسا غلام كيس فليخدمك. يقول أنس: فخدمته في السفر والحضر، فوالله ما قال لي في شيء صنعته لما صنعت هذا هكذا، ولا لشيء لم أصنعه لما لم تصنع هذا هكذا، أي لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمنعه من شيء. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم مقفله من عسفان، أي عند عودته من عسفان، وهو مكان بين مكة والمدينة، ورسول الله صلى الله عليه وسلم على راحلته، وقد أردف صفية بنت حيي فعثرت ناقته فصرعا جميعا، فاقتحم أبو طلحة فقال: يا رسول الله، جعلني الله فداءك. قال: عليك المرأة. فقلب ثوبا على وجهه وأتاها، أي راعى الحجاب لهذه الدرجة، فألقاه عليها وأصلح لهما مركبهما فركبا، واكتنفنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي أحطنا به وجعلناه في وسطنا. فلما أشرفنا على المدينة قال: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون، فلم يزل يقول ذلك حتى دخل المدينة. وقال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه وهو يتحدث عن هذا الحادث: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قافلا من غزوة خيبر، وكانت زوجته صفية معه على راحلة، فنفرت الناقة فسقطا، وكان أبو طلحة الأنصاري رضي الله عنه وراءهما، فقفز من بعيره وقال: نفسي فداك يا رسول الله، لم تصب بمكروه إن شاء الله؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: عليك بمساعدة المرأة أولا، وقال ذلك مرتين. كان أبو طلحة عاشقا للرسول صلى الله عليه وسلم، وما ليفكر في غيره في تلك اللحظة، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: ساعد المرأة أولا. وقد ذكر حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذه القصة في سياق الحديث عن حقوق المرأة. وعن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غزا خيبر، فصلينا عندها صلاة الغداة بغلس، أي في ظلام، فركب نبي الله صلى الله عليه وسلم، وركب أبو طلحة، وأنا رديف أبي طلحة، فأجرى نبي الله صلى الله عليه وسلم حصانه في زقاق خيبر، وإن ركبتي لتمس فخذ نبي الله صلى الله عليه وسلم، أي لأنني قريب منه جدا. ثم حسر الإزار عن فخذه، أي ما فوق الركبة، ربما من شدة الحر أو من أجل الراحة، حتى إني أنظر إلى بياض فخذ نبي الله صلى الله عليه وسلم. فلما دخل القرية قال: الله أكبر، خربت خيبر، إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين، قالها ثلاثا. قال أنس: وخرج القوم إلى أعمالهم فقالوا محمد. قال عبد العزيز: وقال بعض أصحابنا:
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كلمة أخرى أيضا، وهي: والخميس يعني الجيش. قال: فأصبناها عنوة فجمع السبي، فجاء دحية الكلبي رضي الله عنه فقال: يا نبي الله، أعطني جارية من السبي. قال: اذهب فخذ جارية. فأخذ صفية بنت حيي. فجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا نبي الله، أعطيت دحية صفية بنت حيي سيدة قريظة والنضير، لا تصلح إلا لك. قال: ادعوه بها. فجاء بها، فلما نظر إليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: خذ جارية من السبي غيرها. قال: فأعتق النبي صلى الله عليه وسلم وتزوجها. فقال له ثابت: يا أبا حمزة، ما أصدقها، أي ما هو المهر الذي آتاها النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: نفسها، أعتقها وتزوجها. حتى إذا كان بطريق جهزتها له أم سليم فأهدتها له من الليل، أي تم زواجهما في الطريق هناك. فأصبح النبي صلى الله عليه وسلم عروسا، فقال: من كان عنده شيء فليجئ به. وبسط نطعا، أي سفرة من الجلد، فجعل الرجل يجيء بالتمر، وجعل الرجل يجيء بالسمن. قال: وأحسبه قد ذكر السويق. قال: فحاسوا حيسا، أي عملوا منه طعاما خليطا، فكانت وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك أنه بعد فتح الحصن وقعت صفية في سهم دحية الكلبي، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم، الصحابة الكرام، أي ليس صحابي واحد بل عدة أصحاب، وبدأوا يذكرون محاسنها ويقولون إنها أنسب لك بسبب مكانتها ونسبها، فاخترها أنت زوجة لك. فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى دحية واشتراها ب7 أرؤوس، أي عبيد، فجعلها عند أم سليم لتمكث عندها، ثم تزوجها كما ذكر من قبل. عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ، يعني يوم حنين: من قتل كافرا فله سلبه. فقتل أبو طلحة يومئذ 20 رجلا وأخذ أسلابهم. ولقي أبو طلحة أم سليم ومعها خنجر، فقال: يا أم سليم، ما هذا معك؟ قالت: أردت والله إن دنا مني بعضهم أبعج به بطنه. فأخبر بذلك أبو طلحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. سنن أبو داود. عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لصوت أبي طلحة في الجيش خير من 100، وفي رواية 100 رجل، وفي رواية 1000 رجل، أي كان جهير الصوت. توفي أبو طلحة في 34 الهجرية في المدينة، وصلى عليه عثمان رضي الله عنهما، وكان عمره 70 عاما، بينما يرى أهل البصرة أنه توفي في سفر بحري ودفن في جزيرة. وفي رواية أنس رضي الله عنه قال: كان أبو طلحة لا يصوم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم من أجل الغزو، فلما قبض النبي صلى الله عليه وسلم لم أره مفطرا إلا يوم فطر أو أضحى.
هناك حادث عن حسن ضيافة أبي طلحة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فبعث إلى نسائه فقلنا: ما معنا إلا الماء. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضم أو يضيف هذا؟ فقال رجل من الأنصار: أنا. فانطلق به إلى امرأته فقال: أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: ما عندنا إلا قوت صبياني. فقال: هيئي طعامك وأصبحي سراجك ونومي صبيانك، إذا أرادوا عشاء فهيأت طعامها وأصبحت سراجها، ونومت صبيانها، ثم قامت كأنها تصلح سراجها فأطفأته، فجعل يريانه أنهما يأكلان، فباتا طاويين. فلما أصبح غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ضحك الله الليلة أو عجب من فعالكما. فأنزل الله تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما حلق رأسه كان أبو طلحة أول من أخذ من شعره. عن أنس بن مالك يقول: قال أبو طلحة لأم سليم: لقد سمعت صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضعيفا أعرف فيه الجوع، فهل عندك من شيء؟ قالت: نعم. فأخرجت أقراصا من شعير، ثم أخرجت خمارا لها، فلفت الخبز ببعضه ثم دسته تحت يدي ولاثتني ببعضه. ثم أرسلتني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فذهبت به، فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ومعه الناس، فقمت عليهم، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: أأرسلك أبو طلحة؟ فقلت: نعم. قال: بطعام؟ فقلت: نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن معه: قوموا. فانطلق، وانطقت بين أيديهم حتى جئت أبا طلحة فأخبرته. فقال أبو طلحة: يا أم سليم، قد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس وليس عندنا ما نطعمهم. فقالت: الله ورسوله أعلم. فانطلق أبو طلحة حتى لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو طلحة معه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هلمي يا أم سليم، ما عنك؟ فأتت بذلك الخبز، فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم، ففت، وعصرت أم سليم عكة فأدمته، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه ما شاء الله أن يقول، ثم قال: ائذن ل10، فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا، ثم قال: ائذن ل10، فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا، ثم قال: ائذن ل10، فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا، ثم قال: ائذن ل10، فأكل القوم كلهم وشبعوا،
والقوم 70 أو 80 رجلا. أقول في هذه الرواية ذكر بركة دعاء النبي صلى الله عليه وسلم أيضا. وفي رواية أخرى عن أنس رضي الله عنه قال: كان أبو طلحة أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نخل، وكان أحب أمواله إليه بيرحاء، وكانت مستقبلة المسجد، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. قال أنس: فلما أنزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى يقول: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب أموالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله أرجو برها وذخرها عند الله، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله، فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. أقول: كان لأبي طلحة رضي الله عنه شرف أنه عند وفاة ابنة النبي صلى الله عليه وسلم نزل بأمره في قبرها وأنزلها في القبر. عن أنس رضي الله عنه قال: فزع أهل المدينة ليلة، سمعوا صوتا قال: فتلقاهم النبي صلى الله عليه وسلم على فرس لأبي طلحة عري، وهو متقلد سيفه. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجدته بحرا، أي أنه يجري سريعا جدا بحيث لا يمكن أن يسبقه غيره في الجري. عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يختلط معنا، فكان يقول لأخي الصغير مزاحا: يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ فكان أبو عمر قد ربى عصفورا فمات يوما فحزن عليه، فكان حضرته صلى الله عليه وسلم يضاحك الطفل، وكان يحدث عادة أنه صلى الله عليه وسلم إذا كان في بيتنا وحانت الصلاة أمرنا بأن نبسط الفراش الذي كان يجلس عليه، فكنا ننظفه ونسويه ونبسطه، ثم كان يقوم للصلاة وكنا نصلي خلفه. عن أنس بن مالك قال: ذهبت بعبد الله بن أبي طلحة الأنصاري إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين ولد، وكان أخاه من قبل الأم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم في عباءة يهنأ بعيرا له، فقال: هل معك تمر؟ فقلت: نعم. فناولته تمرات فألقاهن في فيه فلاكهن، ثم فغر فالصبي فمجه في فيه، فجعل الصبي يتلمضه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب الأنصار التمر. أي أعجب الصبي بالتمر وسماه عبد الله. عن أنس بن مالك رضي الله عنه يقول:
اشتكى ابن لأبي طلحة قال: فمات وأبو طلحة خارج. فلما جاء أبو طلحة قال: كيف الغلام؟ قالت أم سليم: قد هدأت نفسه. ثم قدمت له العشاء فأكل، فباتا، ثم أخبرته أن الصبي قد مات فادفنه. فلما أصبح أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بما حدث، فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم بالأولاد، فولد له ابن. ولقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الحدث كالتالي: إن التضحية بحياة لا شيء في نظر المؤمن. ثم قال عن الشاعر غالب: جرت نقاشات هل كان يشرب الخمر أم لا، فكان من أقاربي، وسمعت من بعض جداتي وعماتي أنه كان يشرب الخمر، فالرجل الذي كان مدمنا على شرب الخمر يقول ما تعيبه، حتى لو ضحينا بالحياة في سبيل الله فلم ننجز شيئا، إذ كان الله تعالى هو نفسه قد وهب لنا الحياة. إذن فالذي يضحي بحياته تنفيذا لأوامر الله تعالى فهو لا يقدم أي تضحية، لأنها كانت ملكا له، وإعادة الأمانة إلى صاحبها ليست تضحية كبيرة. ثم قال: قد ورد في الأحاديث قصة الصحابية أم سليم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد بعث زوجها أي أبا طلحة لإنجاز خدمة إسلامية خارج المدينة، وكان ولده مريضا وكان بالطبع قلقا عليه، فلما عاد كان ابنه قد مات في غيابه. فالأم ألقت الثوب على ابنها الميت، واغتسلت وتعطرت، واستقبلت زوجها بهمة عالية. فلما دخل الصحابي البيت سأل عن الولد فورا، فقالت له: قد هدأت نفسه تماما. فأكلا ثم ناما على السرير باطمئنان، فحدث بينهما ما حدث. بعده قالت له زوجته: أريد أن أسألك أمرا. فقال: عن ماذا؟ قالت: إذا قدم أحد شيئا لصاحبه أمانة ثم أراد أن يستعيده فهل يعاد إليه ذلك الشيء أم لا؟ فقال: أي غبي لا يعيد الأمانة؟ فقالت: على الأقل سوف يحزن على إعادة الأمانة. فقال: على ماذا الحزن إذا لم يكن ذلك الشيء له؟ وما مبرر الحزن على إعادة شيء إلى صاحبه؟ عندها قالت: إذن فالصبي الذي كان أمانة الله عندنا قد استعاده الله تعالى. فهذه الهمة كانت في نساء ذلك العصر. ففداء الحياة ليس شيئا ذا قيمة، ولا سيما المؤمن يراه هينا. ثم دعا له النبي صلى الله عليه وسلم كما سبق في الحديث، فولد له ابن. ثم أكرمه الله تعالى كثيرا، بحيث يروي أحد الأنصار أنه رأى له 9 أولاد كلهم قد قرأ القرآن. عن عاصم الأحول قال: رأيت قدح النبي صلى الله عليه وسلم عند أنس بن مالك، وكان قد انصدع، فسلسله بفضة. قال: وهو قدح جيد عريض من نضار. قال أنس: لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا القدح أكثر من كذا وكذا. وقال ابن سيرين: إنه كان فيه حلقة من حديد، فأراد أنس أن يجعل مكانها حلقة من ذهب أو فضة، فقال له أبو طلحة: لا تغيرن شيئا صنعه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتركه. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنت أسقي أبا طلحة الأنصاري وأبا عبيدة بن الجراح وأبي بن كعب شرابا من فضيح وهو تمر، فجاءهم آت فقال: إن الخمر قد حرمت. فقال أبو طلحة: يا أنس، قم إلى هذه الجرار فاكسرها. قال أنس:
فقمت إلى مهراس لنا فضربتها بأسفله حتى انكسرت. عن أنس بن مالك قال: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان بالمدينة رجل يلحد والآخر يضرح، فقالوا: نستخير الله ونبعث إليهما فأيهما سبق تركناه، فأرسل إليهما فسبق صاحب اللحد فلحدوا للنبي صلى الله عليه وسلم. ولقد كتب العلامة البوصيري في شرح هذا أن صاحب اللحد كان سيدنا أبا طلحة، والذي كان يضرح كان سيدنا أبا عبيدة بن الجراح، فهذا هو الذكر الكامل له. والآن سأذكر مرحوما باختصار وأصلي عليه بعد الصلاة، وهو بابو محمد لطيف الأمرتسري، ابن صحابي حضرة ميان نور محمد رضي الله عنه. توفي في ربوة يوم 26 من كانون الثاني يناير 2020 عن عمر يناهز 90 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم بفضل الله تعالى منخرطا في نظام الوصية. كان أخا صغيرا لداعية الجماعة الشهير المولوي محمد صديق الأمرتسري. كان أبو بابو لطيف المرحوم حضرة ميان نور محمد رضي الله عنه صحابيا للمسيح الموعود عليه السلام، فذهب به أبوه إلى الخليفة الثاني رضي الله عنه في عنفوان شبابه وكرسه لخدمة الدين. فقال الخليفة الثاني رضي الله عنه: عندك ابنان، أحدهما داعية وهو واقف الحياة سلفا، وهذا الابن الثاني سيعمل كالواقفين طول حياته. وفعلا خدم كالواقفين. عمل كاتبا في قسم السكك الحديدية 4 أعوام ونصف، ثم قدم نفسه لخدمة الجماعة في عام 1952، ومنذ ذلك يخدم الجماعة. وعين أولا في نظارة بيت المال، ثم في مكتب جريدة الفضل اليومية في عام 1954، وفي عام 1961 عين كاتبا في مكتب السكرتير الخاص، حيث عمل 3 سنوات في عهد الخليفة الثاني رضي الله عنه، ثم في عهد الخليفة الثالث رحمه الله، ثم في عهد الخليفة الرابع رحمه الله. ظل المكتب يشتغل في ربوة بعد هجرته إلى لندن أيضا، ولا يزال يشتغل. فخدم في هذا المكتب حتى عام 2014، وفي عام 1985 عين نائب السكرتير الخاص وأدى واجباته بأسلوب حسن. مدة خدمته كلها 62 سنة، ومنها 53 سنة خدم في مكتب السكرتير الخاص بمناصب مختلفة. كان خبيرا بعمله، وكان يعمل بأسلوب جيد وبالانهماك بجهد عال، وكان يحب قراءة الكتب الدينية أيضا، وقرأ كتب الجماعة بعمق، ووفق للقيام بإعدادات مجلس الشورى كثيرا في عهد الخليفة الثالث رحمه الله وفيما بعد أيضا. كان يشتري بعض أغراض الجماعة التي كان شراؤها من مسؤولية مكتب السكرتير الخاص، فكان يدقق كثيرا ويجتهد لتوفير مال الجماعة عند اشترائها. وبعد استقلال باكستان وفق لحراسة مركز قاديان لفترة قليلة. ترك في ذويه 5 بنات وابنا.
وتوفيت إحدى بناته قبل بضعة أيام من وفاته، وهي زوجة السيد ظريف أحمد قمر الذي ابنه داعية الجماعة. وتقيم 3 بنات للمرحوم في لندن، ويعمل ابنه السيد عتيق أحمد أيضا هنا. قال رانا مبارك أحمد العامل في مكتب السكرتير الخاص: عملت مع المرحوم 32 عاما، ورأيته يقوم بكثير من العمل المكتبي لوحده أثناء الإعدادات لعقد مجلس الشورى، وكان يوصي دوما: إذا واجهتم مشاكل الدنيا وكروبها فعليكم بالانشغال أكثر في خدمة الجماعة، سيزيل الله تعالى مشاكلكم. وإذا أخطأ بعض العاملين أفهمهم بلطف. وكتب العاملون الآخرون أيضا بأن المرحوم كان يعمل بجهد ويرشد العاملين، كان يعلم جيدا بقواعد هيئة صدر أنجمن أحمدية، وكان كاتبا جيدا ينتخب كلمات مناسبة جدا عند الكتابة، وكلما كان يكتب به البسملة أولا ثم يبدأ به عمله. وكان يتقيد بالوقت عند مجيئه للمكتب، ولكن في انتهاء الدوام لم يكن يهتم بأن الدوام قد انتهى، بل كان يظل يعمل حتى بعد الدوام أيضا، وفي بعض الأحيان كان يظل يعمل طول الليل، وكان يذهب البيت في اليوم التالي. وقد رأيته بنفسي أيضا في أوقات مختلفة حين كنت في ربوة أنه يأتي لصلاة المغرب من مكتبه ولصلاة العشاء أيضا، وفي بعض الأحيان لصلاة الفجر أيضا كان يأتي من مكتبه. كان يعمل بجهد جهيد، لم يكن يبالي بانتهاء الدوام والعودة إلى البيت، بل كان هدفه الأساسي عمل الجماعة. وكان من ميزاته الكبيرة أنه لم يكن يناقش أمور الآخرين، وكل رسالة كانت سرا عنده وكان يحافظ عليه دوما. كتب السيد ناصر سعيد في عام 1974 حين حضر الخليفة الثالث رحمه الله البرلمان في إسلام آباد: كان المرحوم مع الوفد كعامل السكرتير الخاص، وكان بالإضافة إلى أعمال المكتب يساعد الآخرين، وكان في بعض الأحيان ينظف الأواني أيضا مع العاملين في المكتب. باختصار كان إنسانا متواضعا رحمه الله تعالى، وغفر له ورفع درجاته ووفق أولاده ونسله للثبات على حسناته، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر